السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back. أهلا وسهلا بكم في تعلم العربية من الصفر. Learn Arabic from scratch. درسنا في الدرس السابق الأرقام من 1 إلى 10. ستجدونها هنا. ما رأيكم أن نعدها معا مرة أخرى بسرعة؟ 1 2 3 نعم 4 5 6 7 8 9 10. جيد جدا. واليوم ندرس الأرقام من 11 إلى 20 from 11 to 20. 11 12 13 14 15. مرة أخرى 11 12 13 14 15. لو حفظتم الأرقام من 1 إلى 10 ستكون الأرقام من 11 إلى 20 سهلة. مرة أخرى 11 12 13 14 15. مرة أخرى بسرعة 11 12 13 14 15. أحسنتم، ممتاز. Continue. 16 17 18 19 ليس 10 20 نعم 16 17 18 19 20. مرة أخرى 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. من البداية إلى 20. Let's count together from 1 to 20 now. 1 واحد 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ليس 2 12 13 14 15 16 17 18 19 20. والآن ستظهر على الشاشة بعض الأرقام. انظروا إلى هذه الأرقام وقولوا look and say. 9 5 14 12 11
10 20. أحسنتم، بارك الله فيكم. والآن أنتم تستطيعون أن تعدوا من 1 إلى 20. You can count from 1 to 20. إلى اللقاء في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.